قال له كريم وعالي وله الامر والتدبير قبله تالي، وهو اللي رمانا في السجون الليالي ورايد دبلوما في صغانا كلها، ولا الراد يصدر عفو يخشى والي يدير في احكامه فوق وينزلها، الريده يريحني فضي بالي خلصت مختبلات ويسهلها، ونرجع لناس عزاز غوالي العيشه بلاهم زور ما نحملها، الليله يا مباشي ما تساعد والي ولا سيرتك زينه الله ينعلها، الله عالم قيسك نذل بلا ذيالي وقيس الرزيله في البواكلها، حتى لو قفلت الله ما يقفلها، كريم يخلق الشدات ويحولها. قال الله كريم وقادر وين نستغيث وباب غيثي بادر، الرادني وصاحبي الحبس نغادر ونحمدوش جت شده وما طولها، وداخل مجال الزهيان الصادر واللي ريتها عندك نجيب علالها، بعيدين عن تخبيط هالكنيادر اللي لا رجا فيها ولا فيها لها. قال له كريم صاحب قوة دايم بلا تغيير هو هو، وهو اللي خلق من ضلع يادم حواء ومريم بجودها من السماء كفلها، وابراهيم صهد النار وين تقوى عليه دارها برد وسلام احملها، واسماعيل وين الموس فوقها هو فداها بذبيحة من السماء نزلها، وقصة اللي في الكهف باتوا جوا هذه واضحة ما فيه من يجهلها، وأيوب صابر لا حجم لا كوى براه من أمراضها كلها وغسلها، وموسى بعد فرعون جاه بقوة خش الغريق وربنا سهلها، ويوسف استنجد في ظلام الهوة ناس واردة له بالنجاه أرسلها، ولوط قبل ما ضي السماء الضوى مصحوب بنصيحة فرض ما يهملها، وصب الغضب على اللي تبقى وجوان ينهد عليها علي سافلها، ونجى محمد وين صارت دوة وجت هايضة بكبارها وجهلها، تريد تقتلى من غير ما تروى عليه ضايقة فوهة الغار دخلها، سبحان ربنا صاحب أفعال وقوة بخيط عنكبوت ضعيف فك وحلها، اللي نتيم باشينا قليل مروة وتوكتك علينا هي اللي مثقلها، لا تختشي يا نذل لا تروى ولا وساختك موج البحر يغسلها، حتى لو قفلت الله ما يقفلها، كريم يخلق الشدات ويحولها.